السلام عليكم الاخوان ديالنا، كي دايرين؟ مزيانين؟ اليوم جيت نعاودكم واحد القصة وقعت لي هاد الايامات الاخوان. واحد خانه، هذا خير خير، واحد خانه درنا فيه خير. جا عندي طلب مني السلعه، انا ولد التجارة طلب مني السلعه، قلت له هاك، انا بقى فيا وفهمتي عنده الوليدات وهذه فهمتي، وعطيته السلعه، قلت له توكل على الله. خدم معايا شهر هو هذاك معوض، بقينا خدامين بعضياتنا. في الاخر الاخوان خير كيولي في المزود، خير كيولي بالمزود. وتصانتوا الاخوان شنو غيوقع لي معاه. هي هذيك عطينا هذيك السليعه هذيك تقدى الغرض، في الاخر هرف لي ب 10000 درهم، ما عرفتو فين مشى. وجا عندي حد خانه قال لي راه كاين حد البلاصة كيريح فيها، واليوم حصلته الاخوان ناعس في حد البلاصة. ديك خانه اللي وراني في ديك البلاصة جبرته ناعس في ديك البلاصة. وتشاهدوا معايا هذا الفيديو هذا وتصانتوا الاخوان شنو غيوقع لي معايا هذا السيد. الله يلطف، الله يخرج على خير والسلامة الاخوان، الله يخرج على خير. الاخوان حنا غنمشيو لعندو دابا، الاخوان حنا غنمشيو عنده دابا فهمتوا. ها هو عاد جبروه هنا ناعس الاخوان، راه غنجبروه في هذا المرقب هنايا ناعس الاخوان، هنا غنجبروه في هذا المرقب الاخوان. شاهدوا معايا هذا الفيديو الاخوان، شوف شنو غيوقع لي معاه. الله يستر والسلامة الاخوان، الله يستر. راه فين هو؟ عرقوا عليه بلا غفلة الاخوان. شوف فين هو، ها جاب اليهودي الاخر. حصلتك قطي. ايوا خويا السلعة اللي عطيتك وديك الفلوس اللي كسر ديك 10000 درهم ما عطيها ليش ولا؟ 10000 درهم اللي عطيتك السلعة اللي عطيتك كيفاش داوها المخازنيه؟ كيفاش داوها المخازنيه؟ انا اش من دخله عندي في المخازنيه؟ عندي كنافيك تينا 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 تينا، انا كنعرفك تينايا، انا كنعرفك تينا. شوف اعطيني رزقي، حصلتك قطي، اعطيني رزقي دابا، راه تفاك معايا. شوف اعطيني رزقي، اعطيني رزقي. هو هارب، غنشوهو انا اليوم، انا اليوم غنشوهو اليوم، انا غنشوهو اليوم الاخوان. راه هارب لي، راه شوف راه هارب لي، راه هرب لي، راه الاخوان. اجي لهنا، اجي لهنا، اعطيني رزقي، اجي لهنا، اعطيني رزقي، اجي اجي هنا، اعطيني رزقي، اعطيني اعطيني رزقي، اعطيني رزقي، اعطيني رزقي، اجي اعطيني رزقي، اعطيني رزقي. هو جا اعطيني رزقي، هو جا فهمتي pauvre طلب مني السماحة وقال لي انا نجيب لك رزقك فهمتيني. قلت له الله يرحم والديك. الانسان هذه الرجولة، كيما كتعامل مع بنادم خصو بنادم يتعامل معك، ماشي فهمتي تتعامل مع الناس هما ما يبغيوش يتعاملوا معك فهمتيني. وجا طلب مني السماحة وقلت له الله يسامح فهمتوني. السلام عليكم. عليكم السلام. اخي محمد مزيان بخير اخويا هانيه، اسمح لنا العزيز الله يحفظك. هانيه اخي، انا ديك السلعة راه داوها مخزنيه مشي زعما وما عندي منين ندبرها لك صراحة الله. دابا المهم اصبر عليا كل مرة. ما انا تبعني مسؤولية، راه تبعني الناس، تبعني هذه بزاف الحوايج فهمتي، خصني نعطيهم رزقهم هذه، راه انا تبعني مسؤولية ماشي انا يا شوف انا كيبقى فيا الدرويش. انا جيت لعندي قلت له محمد اعطيني السلعة نتقدى الغرض نفرش وهذه نتقدى الغرض، قلت لك انا الدنيا هانيه فهمت المنظر. الحق انا جيت تعمل لي ذاك المنظر فهمتي، ما يجيش الحال وتخبى عليا. جي واجهني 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 نعمل وجه فهمتيني، واجي واجهني اخويا العزيز والدنيا هانيه. المهم انا السلعة داوها لي دابا، المهم نبقى كل مرة تريف ماشي مشكل اخي، ماشي مشكل. 6000 درهم هي فين هي؟ ماشي مشكل. المهم دابا تعال نعاود ندبر لك يا اخي، ماشي مشكل. اسمح لنا اخي محمد. لا هانيه والله العظيم بالله مرة اخرى ما تعامل مع اي واحد. شوف بغيت تخدم صافي، الوقت الوقت بغيت تخدم صافي وتخدم مع الناس هايته، هي خدم معاهم المعقول ومن طبيعة الحال. اي خدمة، اي خدمة هذه، في اي خدمة خصك تخدم المعقول. المعقول علاش تجي عندي مرة اخرى انا نعطيك السلعة تخدم على راسك. والله الدنيا هانيه اخي محمد، اسمح لنا الله الدنيا هانيه. الله الاخوان، هو الاخوان انا بغيت نشارك معكم الفيديو. هو جاب لي الرزيق ديالي وقال لي بشوية بشوية نعطيك. هذا هو الرجولة الاخوان، راه ماشي بنادم يتخبع منك وهذه وتاني تعاملتي معاه هو يزيد يتخبع منك فهمتي. وتحياتي لكم.